شوف من تما يجي هنا. ها انت، ها المليح تبارك الله، ها انت اللوز ديال الزيت تبارك الله، والحروريه راه كاينه. ها الاخر ثاني، ها انت المليح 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 ديال الزيت تبارك الله. حاجة مزيانه خويا، وحاجه مزيانه. الا بغيتي الزيت راه الثمن كاين والمليح كاين. ها انت، ها الزيت ها هو باقي من المعصره ديريكت. من بلاصة هنا الشياط ما هادو خويا. ها انت احسن زيت، ها انت طلق عينك مع الزيت تبارك الله كاين. ها انت المليح المليح تبارك الله، خيرات ديال الله. عند شحال ديال الزيتون؟ كاين 260 240 250 ونيما مقادش اخويا الزيتون. احسن جوده، احسن جوده هي فوت 270. لا بغيتي المليح، لا بغيتي المليح وبغيتي الزيت راه كان الزيت عاطي هنا عاطي 19 19 18 270 270 لا بغيتي الزيتون. وبيشيلين المليحه والبلديه. انا فين كلشي كاين، مرحبا كلشي كاين. الشياط ما خويا هادي، الشياط ما المقر ما كاين تخليفه هادي. ولا تساعد هادي من هنا عبده هما القديمين. كما كتشوفوا الاخوان، مرحبا سيدي، مرحبا اللي بغى يجي ياخذ الزيت مرحبا. 260 مصور، ها 260 مصور كاين هنا ولا 300. شحال؟ شي 300 200 260 واحد. 260 واحد. عامرة كلها عامرة خويا. ان شاء الله. راه كتعطي 60 لتر 70 لتر، هذا كيعطي ديال الزيت 60 لتر 70. ديال الزيت دابا هذا رافد 300 كيلو. 300 كيلو رافد. 300. 300. هذه ضروري، اش كتسمى هذه؟ هذه بريصه، ايوا هذا هو باش كيتبرص دابا الزيت، باش كتبرصه. هي هذه من هنا، من كيتعصر وغيجي. ها هو، ها من جهة، من جهة. هاي شوف، اجي اخويا، ها هو، راه الزيت من جهة، راه الزيت، شي الزيت من جهة، راه ها من. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.